الفرح جانا بشره واعلن الداعي مكانه فالعطيفة الدره اللي بالمشاكل معموره احتفل الشاعر اللي حازي صح الله لسانه شاعر شعر دايم يجيب الدر من داخل بحوره يا هواجس القصيد اللي عليك الله ومانه انفتح لشعر باب وحان معاد ودوره الفرح جنى بشيره واعلن الدعي مكانه فالعطيف الديره اللي بالمشاكل بعموره والزمان محدد قر من تميز في زمانه عقب خمس ايام
موسى اللي ترازم على حاض القصيد ندار ما ساقاها فكر لا شو ولا ردي راهية مرهية على نظم الجديد حاشه حظي ومرهي عليه نجهدي اطناخ اطناخ يا محمد على فزعة رشيد وابشر ابشر والها قوي على الطيب تعدي
صفر عود كاسب الطيب للطيب عظيم حضر بعفة اللوازم لاجات تحتدي شاعر شعره من خلد وسف من حديد الله انه يرحم الفنهر السرمدي ويا ضيوف شرفوا من قريب ومن بعيد ارحبوا ترحيبتي كل لحظة تبتدي ارحبوا ترحيبتي كل لحظة تبتدي مرحبا من الشياطين بقعة ولا أكيد روسنا ما فوقها روس من فوق الجادي روسنا ما فوقها روس من فوق الجادي الفرح جانا بشره وأعلن الداعي مكانه فالعطيفة الدره اللي بالمشاكل معمره احتفال شاعر اللي حازي صح الله لسانه شاعر دايم يجيب الدر من داخل بحوره شاعر دايم يجيب الدر من داخل بحوره يا هواجس القصيد اللي عليك الله وما نهم فتح لشعر شوف
العجوس اللي ترازم على حاض القصيد ندار ما ساقها فكر لا شو ولا ردي راهيات ومرهيات على نظم الجديد حاشه اطناخ اطناخ يا محمد على فزعة رشيد وابشر ابشر والهقاوي على الطيب تعادي الهجوز اللي ترازم على حاض القصيد ندر ما ساقها فكر لا شو لا بالطيب للطيب عضيت حاضر بعفة اللوازم لاجات تحتدي شاعر شعره من خلد وسيف من حديد الله انه يرحم فالنهار السرمدي ويا ضيوف شرفوا من قريب ومن بعيد ارحبوا ترحيبتي كل لحظة تبتدي ارحبوا ترحيبتي كل لحظة تبتدي مرحبا كدن قمنا شياطين بقعة ولا أكيد روسنا ما فوقها روس من فوق الجادي روسنا ما فوقها روس من فوق الجادي الهجوس اللي ترازم على حاض القصيد ندر ما ساقها فكر لا شو لا راهيات ومرهيات على نظم الجديد حاشن حظي ومري عليه نجادي حاشن مسندي في مقام الشعر اللي لكبرت مسندي.
وعود كاسب الطيب للطيب عرض حضر بعفة اللوازم لا جات تحتدي شاعر شعره من خلق وسف من حديد الله انه يرحم فالنهر السرمدي ويا ضيوف شرفوا من قريب ومن بعيد ارحبوا ترحيبتي كل لحظة تبتدي ارحبوا ترحيبتي كل لحظة تبتدي مرحبا من الشياطين بقى ولا اكيد روسنا ما فوقها روس من فوق الجادي روسنا ما فوقها روس من فوق الجادي الفرح جانا بشره واعلن الداعي مكانه فالعطيفه الدره اللي بالمشاكل معموره احتفل شاعر اللي حازي صح الله لسانه شاعر دايم يجيب الدر من داخل بحوره شاعر دايم يجيب الدر من داخل بحوره يا هوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي النعماء والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء أصحاب الفضيلة والسعادة مشائخ القبائل رجال الفكر والإعلام رجال الأعمال أيها الحضور الكريم ماذا أقول لو حييتكم قلت السلام علي إذ أنتم أنا فلكم أقول سلام من المولى عليكم ورحمة منه تعالى وبركاته عليكم منا سلام الله ما سطحت شمس الضحى وأنارت سائر الحدب عليكم منا سلام الله ما سطحت شمس الضحى وأنارت سائر الحدب عليكم منا سلام الله من همرت بالغيث مزن وما تسقيه من عشبي مرحبا بكم بتراحيب فاقت جبال الطائف ثباتا وازدادت عن مرابعها نباتا إن ضاقت بكم الديار والمرابع ففي سويداء المدامع فسيح المقاعد أيها الجمع الكريم مرحبا بكم وتراحيبنا تمازجت تمازج فصيحها العربي مع العامي فعربيها الفصيح يقول على الطائر الميمون يا خير قادمي قدمتم فأهلا بالعلا والمكارم وترحيب عامي يقول يا مرحبا ترحيب مالها حدود ترحيب يفخر بها الضيف والجار اللي حضر يستاهل المسك والعود واللي تغيب له جميلات الأعذار ضيوفنا الكرام نلتقي الليلة فرحا في ليلة من ليالي البهاء التي نعيشها وننعم بها في بلاد الخير والعطاء
وقد أنعم الله علينا في هذا الوطن الشامخ بشموخ رجاله بقيادة حكيمة جعلت الإسلام منهجاً والقرآن دستوراً، وأصلت فينا من القيم والمناهج ما يأخذنا إلى آفاق النور والمباهج. وفي هذه الليلة السعيدة نتمم بعضاً من عاداتنا الأصيلة تعزيزاً لمكارم الأخلاق العربية السعودية، وقد حضرنا جميعاً مشاركة ومباركة في صناعة ورسم صورة جميلة في حفل الشاعر محمد بن سنان الذيابي العتيبي، والذي ندعو له بدعوة الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم في مثل هذه المناسبات. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أيها الحضور الكريم، في هذه الليلة التي رسم فيها الجمال ألوانه وخط الضياء عنوانه وأرسى البشر أركانه وأسس الحب كيانه، خير بداية لكل بداية آي من الذكر الحكيم يعطر بها مسامعنا الشيخ بدر ابن إبراهيم الذيابي، فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. الحمد لله حق الحمد، الصلاة والسلام على خير عبد أرسل إلى خير أمة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا كثيرا إلى يوم الدين. أيها الحفل البهيج، في هذه الليلة المباركة التي نزف فيها فارسنا وشاعرنا الشاعر والأخ الكريم أبو مشعل محمد سنان الذيابي، ونبارك له هذه المناسبة السعيدة عليه والسعيدة علينا جميعاً. نسأل الله عز وجل أن يجعل زواجه زواجاً مباركاً، ونقول له كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. لأن هذه الدعوة وهذا الدعاء دعا به النبي صلى الله عليه وسلم كما في الحديث الصحيح عنه عليه الصلاة والسلام. أيها الأحبة، لا أطيل فالبرنامج طويل، ولكن أذكر والذكرى تنفع المؤمنين، وإنما هي إرشاد لمقصر مثلي والإخوان حضروا في هذه المناسبة بهذه النعم التي تتوالى علينا ونحن فيها. فنحن في هذا البلد المعطاء المملكة العربية السعودية وتحت قيادتنا الرشيدة بفضل من الله عز وجل ننعم بنعمة الأمن والاستقرار والرخاء. فالله عز وجل وعد الشاكرين بالزيادة: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. قال أهل العلم: الشكر هنا للنعم ظاهرها وباطنها. نحن لدينا نعم ظاهرة، وكل منا لديه نعم باطنة اختصه الله عز وجل عن غيره، كثيرة أو قليلة. والكفر هنا في هذه الآية هو كفر النعمة، وكفر النعمة هو جحودها وعدم استخدامها في طاعة الله عز وجل. فالوصية لنا جميعا أيها الأحبة صغارا وكبارا أن نحافظ على هذه النعمة بأن نؤدي شكرها ونستخدمها فيما يرضي الله عز وجل. لأننا إذا استخدمناها هذه النعم فيما يغضب الله عز وجل، فقبلنا قرون كثيرة أهلكهم الله عز وجل بسبب العصيان والكفر
والجحود عندما جحدوا بنعم الله عز وجل واستخدموها فيما لا يرضي الله عز وجل. فكم قص القرآن من قرية باطرت معيشتها وكانت النعم تأتيها من كل مكان. ضرب الله مثلاً قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغداً من كل مكان، فماذا فعلت؟ فكفرت بأنعم الله، فأذاقها الله الوعيد، أذاقها الله لباس الجوع والخوف. لماذا يا الله؟ فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون، بما كانوا يصنعون من الكفر والجحود والتكذيب وتهميش أوامر الله عز وجل، ومنها كفران النعمة وغيرها. فأسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من الشاكرين. والشكر كما ذكر أهل العلم أن له ثلاثة أركان: شكر بالجنان وبالقلب، أن تشكر وتعلم هذه النعم أنها من عند الله عز وجل ليس لك فيها لا حول ولا قوة، ثم شكر باللسان تثني على الله عز وجل بهذه النعم صباح مساء، وشكر بالجوارح. لا يكفي أن تشكر بالقلب وأن تشكر باللسان وتنسى الجوارح. الكثير منا اليوم يحسب أن شكر النعم بس فقط باللسان والقلب، لا، لابد أن تجتمع هذه الأركان. وقيل إن أركان السعادة ثلاثة: هي من إذا أذنب استغفر، وإذا أعطي شكر، ومن إذا أبتلي ببلاء صبر. أيها الأحبة، أختم في دقيقة واحدة. الأفراح لا شك أنها من النعم أيضاً التي أعطانا الله عز وجل إياها وحبانا إياها، وفيها من التواصل، يعني الاجتماع الطيب، ناس يتقابلون ما تقابلوا لهم سنين، وهذه نعم يعني تذكر فتشكر. غير أن الملاحظ في هذه الأفراح والأحبة، يعني بعض الملاحظات التي ينبغي علينا مجتمعاً وأفراداً أن نجتنب تلك الأمور، منها الإسراف في النعم، وخاصة المأكل والمشرب. الله عز وجل قال: ولا تسرفوا، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، إنه لا يحب المسرفين. فحتى وإن كانت النعم زادت عن الأفراحنا وهذا، نصرفها بما يرضى الله عز وجل، نعطيها هناك مساكين ومحتاجين. وأنا أبو مشعل جزاه الله خير، عريسنا اليوم أكد علي جزاه الله خير واتصل علي، والله من يعني أشهر في حفظ النعمة، وهذا يذكر له جزاه الله خير ويشكر. ونستن بهذه السنة أن نحفظ النعم. آخر كلمة يعني وأوجه، وأنا أشوفها من قول الحق: الشيلات، ما تصاحب الأفراح من شيلات وما فيها من موسيقى. العلماء وممن يؤخذ علمهم ويعني قرروا فيها في هذه الشيلات في هذه الأفراح ألا يدخلها موسيقى، والموسيقى محرمة بنص القرآن الكريم. قال الله عز وجل: ومن الناس من يشتري لهو الحديث. ولهو الحديث في الصحيح عند أهل العلم وفي تفسيره أن لهو الحديث هو الغناء وهو آلات الطرب. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يأتين أقواما من أمتي يستحلون الحراء والحرير والمعازف. فأنا أدعو الجميع، ويعني أبدأ بنفسي وأبدأ بإخواني وتتقبلون النصيحة، أن نبعد يعني الموسيقى عن الشيلات، نجعلها حدى، لو نجعلها بالدف لا بأس، أما إدخال الموسيقى فيها فنحن ندخل في دائرة الحرام، فنحن ندخل في دائرة الحرام، والغناء محرم. أعاذنا الله عز وجل وإياكم من المحرمات، وجعلنا من الذاكرين الشاكرين. أعتذر عن الإطالة، ولكن عسى في الإطالة إفادة. جزاكم الله خير على حسن الإنصات وتقبل هذا الكلام. أسأل الله عز وجل أن يبارك في الجميع،
وأن يبارك في فارسنا هذه الليلة، وأن يمده بالذرية الصالحة الناصحة التي تدله على الخير. وصلى الله وبارك وسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى. شكر وتقدير باسمكم جميعا حضورنا الكرام للشيخ بدر بن إبراهيم الذيابي على هذه الكلمات. ووالله إن ذكر الله قرآنا وسنة وحديثا إنها غذاء للقلوب أكثر من غيرها، فجزاه الله خيرا على ما تكلم به وما أثنى عليه في كلمته. حضورنا الكريم، مشاهدينا الكرام، نرحب بلسان شاعرنا وفارس هذا المساء شاعر محمد بن سنان الذيابي، ونقول لكم يا مرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل وبها فسيح المقعد، فهذه الطلائع زانت بها المرابع، أقمارها صواطع نجومها لوامع، أنعم به من مقدمي هنا، هنا التقى رجالنا أبطالنا أحفادنا، فلتنطلق أعمالنا إلى بنا المجد الغدي. حضورنا الكريم، كلمة راعي الحفل يلقيها نيابة عنها الأستاذ سهيل بن سنان الذيابي، مرحبا بضيوفهم الكرام، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، أصحاب السعادة، أصحاب الفضيلة، شيوخ القبائل، رجال الفكر والعلم والأدب، ضيوفنا الأفاضل، نحييكم بتحية أهل الجنة، تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لأبناء المغفور له بإذن الله سنان بن شرار الذيابي بقلوب ملؤها المحبة، وأفئدة تنبض بالمودة، وكلمات تبحث عن روح الأخوة، أن يرحبوا بكم أجمل ترحيب، ونقول أهلاً وسهلاً بضيوفنا. مكانكم الليلة بقلوبنا قبل حروفنا، حللتم أهلاً ووطأتم سهلاً، يبتهج حفلنا فرحاً وسروراً بحضوركم، ويعجز اللسان أن يصدر لكم ما في القلب من عبارات الترحيب. ضيوفنا الكرام، إن هذه الليلة المباركة ليلة احتفالنا بزواج أخينا الغالي محمد بن سنان الذيابي، الذي نسأل الله أن يبارك له ويبارك عليه ويجمع بينه وبين عروسه في خير. اكتملت فيها فرحتنا بلقائكم، فزادنا ذلك شرفاً وتكريماً، وقد أثبتتم هذه المحبة الصادقة والمتبادلة بالحضور والمشاركة، فأنتم أهل الوفاء، فلكم منا الشكر والعرفان. لو أستطيع لصغت شعري من ورود الياسمين، ونثرته ورداً زهت أنواره للحاضرين، البدر لاقى الشمس فيه فلاح والضاء الجبين، والبدر أنت وكيف لا، والبدر ليس له قرين، والطاهرات من النساء كفوا الرجال الطاهرين. مرة أخرى نرحب بكريم حضوركم جميعاً، شاكرين ومقدرين لكم هذا الحضور رغم مشاغلكم وتكبد كثير منكم عناء السفر من أجل مشاركتنا. شكر الله سعيكم، وأهلاً وسهلاً بكم على الرحب والسعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكر وتقدير للأستاذ سهيل بن سنان الذيابي على هذه الترحيب الغير مستغربة من أبناء المرحوم سنان الذيابي. حضورنا الكريم، ومعدن الشرف الصميم، أنتم أصل راسخ وفرع شامخ ومجد باذخ، ما أتتكم المحاسن عن كلالة، ولا ظفرت بالهدى عن ضلالة، دوحة رسم عرقها وسمق فرعها وطاب عودها واعتدل عمودها، فأهلاً وسهلاً بكم جميعاً. أيها الحفل الكريم،
قصيدة ترحيبية بهذه المناسبة نبتدئها مع الشاعر الجزل فلحان بن فلاح الذيابي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. نقول لكم حللتم أهلا ووطأتم سهلا، أهلا وسهلا ومرحبا وحياكم الله. لسان حال معزيبكم يقول: في محفل العزوة اللي بالكرم يعرفون، اللي بضيفانها تكثر مسراتها، ألا الذايب عزاتي جعلهم يسلمون، ربع تشرف محافلها ووقفاتها. يا مرحبا عد برق يلتعج في المزون، وعداد مبدا الكواكب في مجراتها، من زايكم في القلوب وقدركم في العيون، ونشهد أن الزيارة جات فوقاتها. أبارك لأخي الشاعر محمد بن سنان زواج هذه الليلة، وأقول له ما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. يا ابو مشعل ابشر بي لجل ما قفل غصاب، لمنه بدا لازمك ناظر وتلقاني انا مستحيل اكتب لجات اللزوم غياب وجوب عليها ابوي هالعود وصاني، يقول افطن الربعك وعانيك والاصحاب، وابو مشعل اصحيبي وابن عمي وعاني، ولمني بغيت اعود لعلاقة الشياب، عسى الحي طيب والله بايح الفاني، لو والله نصير اقراب واقرب من الاقراب، وراني بعده غير واحد من اخواني. هلا مرحبا باسمه عدد ممطر السحاب، تراحيب تشمل حاضر الحفل من داني، الاصحاب والجيران والربع والاجناب، هلا مرحبا مليون من قلب ولساني، ارحب وبرحب وبكرر الترحاب، ولو قلت مهما قلت ما وفيت ضيفاني، تعنوا وعنوتهم لها حاسبين حساب، يا مكبر جميل اللي تعنوا على شاني. إجازيكم الله بجزل الأجر والثواب، من الحق جزاكم يا طليقين الأيماني. ويا ابو مشعل انت معرب الخال والانساب، مسند على طمحي وطماح وسناني، وربي حباك من افضل الخلق والاداب، وشاعر من ملوك القوافي والاوزاني، قصيدتك دايم تكسب المدح والاعجاب، نوادر بيوت ما تقدر بالاثماني. ويا ابو مشعل انت تلي الكلمة نعم كساب، وكلمة نعم موروث جدك وجداني، اليمن كل قال أنا لابتي تنهاب، لنا لابت بين العرب شانها شاني، رجال تضد الخصم وتغلق الطلاب، تعز الخوي والضيف وتزبن الجاني، لقبهم مثله كل ما عدت الألقاب، حواتم عتيب يرجح بكل ميزاني، ولمني ذكرت العفو والعتق للأرقاب، هذي أهلنا من بدة الناس عنواني، وترى مدح ربعي ما هو، وترى مدح الربعي بلا طعن فالأنساب، حيث الطيب ما هو ملك لفلان وفلاني. ختاما يا ابو مشعل موفق وفالك طاب، يجعلك بخير وعافية كل لزماني، ويا ربي لا تفتح لفتن في بلدنا باب، وتحفظ لنا سلمان وبلاد سلماني، وهلا مرحبا مليون ونكرر الترحاب، ترحيب تشمل حاضر الحفل من داني، صلاتي على اللي عزها الله فالأحزاب، نبي الهدى المبعوث من نسل عدناني وسلامته. صح لسان الجزل صاحب الأبيات الجزلة والمبدع دوما فلحان بن فلاح الذيابي، بيض الله وجهه على الحضور
وعلى الإبداع وعلى هذه الجماليات التي نثرها أمامكم في قصيدته، ويستاهل بشت الشاعر محمد بن طمحي الذيابي. احتفال الشاعر اللي حازم صاح الله لسان الشاعر دايم يجيب الدر من دخل احتفال الشاعر اللي حازم صاح الله لسان الشاعر دايم يجيب الدر من دخل. حضورنا الكريم، يستمر الإبداع مع إبداع شعرائنا في هذا المساء، وشاعرنا القادم حصل على المركز الأول في مسابقة ملك الأمن والنجاح، وحصل على المركز الثاني في مسابقة شاعر الحجاز. رحبوا معي بمشاركة الشاعر الجزل عبد الكريم بن سعد الطيار، فليتفضل. يا ساحة الشعر لو انك توهقتي في بعض الأشكال والناس الشريطية، أنا لو أعطيك وجه شيء من وقتي رسمت لك صورة الإبداع حصرية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك لأخي الشاعر محمد بن سنان الذيابي، ومهما قلنا في محمد لا يوفيه والله الشعر. شاعر جزل وخوي جنب وابن عم، وحضرنا الليلة تقدير له وتقدير الله الذايب. بين الغياب وبين شرهات الحضور يعطيني الهاجوس دافع معنوي، اللي تهيا عمت بسبع البحور، واللي تعكر قلت حيل الله قوي، وان جاتني دعوة طويلين الشبور أصخر حتى يطيع ويستوي. أنحت من الندر على صم الصخور، أنحت من الندر على صم الصخور، نوادر تدوي بها الساحة دوي، ماني من اللي يدفعه حب الظهور، يدفعني الميقاف وحقوق الخوي، وانا اعتيبي دايما دمي يفور، طبع الاعتيبي فالمواقيف حموي، لو اكثر الشعار صايبهم غرور، لو اكثر الشعار صايبهم غرور، وليا دعا داع المواقف ينزوي اليوم، لا بالله بصوت الجهور، حضرت ما فرقت في آلة وذوي سلام، يا قوم لهم فالمجد دور، وقت الحرايب والزمانة الفوضوي، أهل القنا والرمح والسيف البتور، اللي أهل القنا والرمح والسيف البتور، اللي اليوم موبع على النجم يهوي، ألا الذايب في مواقفهم فخور، والمجد باقي والوفاء ما ينطوي، حواتم الهيلة مذاخير الصقور، أهل الكرم والجود والعد الروي من عزوة الهيلة، مغلق تنحور أخصامنا وقت اللقاء، تكوى كوي فيما مضى يوم المعارك والشرور، الخصم يرضخ ددمنا بالهندوي، واليوم دار الأمن، واليوم دار العز، فافراح وسرور في ظل سلمان الحزم، محد قوي حنا حصون الدار، دون الدار سور، وراع الخيانة وراع الخيانة نلوي ذراعه، لوي اللي رغب غير الشريعة في دبور، ما نستوي فيما يبى، ما نستوي في خدمة الإسلام، ما نحتاج شور مهد الرسالة، من بعد دين السوي. سلامتكم. صح لسان شاعر الحجاز الشاعر عبد الكريم بن سعد الطيار، بيض الله وجهه. حضورنا الكريم، الليلة فقط القوافي والأشعار، الكلمات والمعاني كلها تشع فرحا وتهديكم عبيرها لتسطر لكم أروع أنواع السعادة والمسرة. تحيات مرتلة، شوق وحب وإخلاص يحليها. شاعرنا القادم قدم من منطقة حائل، الشاعر عبد الله الرويضي الرشيدي، رواية للشعر بأسلوب عصري جميل، قصص معبرة، نصائح مجملة، وقصائد جزلة، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله
وبركاته. نمسي على الجميع بكل خير وأزف التهاني والتبريكات لأخي الشاعر محمد بن سنان، وأتمنى له حياة زوجية سعيدة. ومحمد شاعر وغني عن التعريف. الشعر من بيني وبينه علاقة، شان الدهر ولا انضاف الليالي. الشعر من بيني وبينه علاقة، شان الدهر ولا انضاف الليالي. من واجبي نمدح رجال الصداقة، وبين النشامة والنشامة مشاريع. أحضر اليجا من زميلي بطاقة، ومن شانك ومشعل من البعد ناتيه. شاعر والشعر بمحمد ما يقفل غلاقة، محمد بن سنان يا حية طاريه. شاعر له عز وقار وطلاقة، وكلمة هلا نشوفها من حجاجي. شيخ الشهامة والفخر من عماقة، وريث حكمة طيبات مجانية. شيخ الشهامة والفخر من عماقة، وريث حكمة طيبات مجانية. والطيب مع الطيب بذوق ولباقة، ولا الردي يبطي ما يصل هقويه. والطيب بمحمد وسيع النطاقة، ريف الريف الضيوف اللي من البعد نصيب. وربع عتيبة حامية كل ساقة، يشهد لهم التاريخ حاضر وماضي. كم شيخ قوم طاح واعلن اعتاقه، وكم شيخ قوم صاحت البيض تعنيه. عتيبة الهيلة لصار استفاقة، دون اللي جايب شبة العمر تهديه. وعتيبة الهيلة لصار استفاقة، دون اللي جايب شبة العمر تهديه. وانا من اللي مرقب العز واقع، لثارت الهيجة وكثرة عزويه. والسامت الكفة على فخذ ناقة، اعمارهم من وصلها الموت تشريه. ما عليكم زي. كم شيخ قوم طاح والموت ذاق، من فعلنا سبع المجاعن عشيه. بني رشيد وعز من هو الأرواقة، دخيلهم فوق الثريا مع علي. وكل وقت العز مطيب سباقة، وكل القبائل دون حده وعني. وكل المراجل لبو مشعل عشاقة، صميت عين كل جزلين يوفيه. جينا مبارك له ونهديه باقة، باقة ورود ورود في زواجه. انهنيه وعذرونا على القصور، بو مشعل غني على التعريف. صح لسان الجزل عبد الله الرويضي الرشيدي، وبيض الله وجهه. حضورنا الكريم شاعرنا القادم، شاعر تميز بالجزالة والإبداع، إعلامي في صحيفة عين اليوم، الإعلامي الشاعر سمران بن عايض القثامي، يجمل هذا الكرنفال بقصيدة شعرية، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساكم جميع. في البداية بارك لأخوي محمد بن سنان زواجه في هذا المساء، وأقول له ما أثر عن الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. الشاعر فلحان الذيابي تكلم وعبر عما في خطرنا، ومهما قلنا في ربعنا الذيبة الكلام ينقص ويزيد، وافعالهم وطيبهم فوق الكلام وفوق القصيد. هذه قصيدة من الرشيف، إن شاء الله أنها تنول على رضاكم. أقول شرد المثايل دونها ليل وسهاد، وصفاة التفكير تلحق مداها. بيني وبين خيارها الملح والزاد، علاقة مثل النجوم بسماها. والشعر ميعاده ما هو بي ميعاد، من داعي بيوته اليوم انتهاها. يطري على بالي وله قدحة زناد، وطلع على الجزلة ويرهي على هولا. كل الفكرة في سم الفكر تنصاد، كم فكرة تتعب ونتعب وراها. والشعر لا يمكن يطاوع وينقاد، ويعانق غيوم السما في علاها. ألا على طاري تواريخ وامجاد، واسمن تعلت واعتلم استواها. وفي طاري الروقة هالعنان، وش داد تفوح رضانه ويعبق شداها. العزوة هاللي وطيبها مال هنداد، نظم فعايلها ويسمع صداها. أهل الرماح اللي على الخصم والراد، لسيقة العطفة وتمزق عداها. وأهل السيوف اللي شبه وقع أحد من حرة الروقة، الوادي إرشاها ليتناخ واحتمل موقف الجاد. روس نطاولهم يطول شقاها، يوم القبايل بين غارات وطراد ومقعات كابدهم. وتدرج رحاها دقلت بيارقهم مثل جيش بغداد، وهبة عزاويهم إذا راها. الأخصامها تقعد على كل مرصاد، عين نداويها
وعين نعماها أثقل على العدوان من حمل الأوتاد وجزل الفعول ومسجل من إداها ويوم السنين عجاب والجوع جلاد في حلالهم يردف غداها عشاها كم دسم وشارب وكم بلا وكباد بمروبعات ما يحلى احلاها ما منهم اللي عن وجوب العرب صاد لو شحت الدنيا وطول قساها ولا يظلم الاجواد مذخور الاجواد لضاقت الدنيا وضامك عناها اليا بغي الفزعه الصامله هنا تصوت على الروقي وتلقى صداها وسلامتكم. صح لسان المبدع دوما الشاعر والإعلامي والمشرف التربوي سمران بن عايض القثامي. حضورنا الكريم يستمر إبداع شعرائنا الكرام في هذا المساء، مساء احتفاء بأحد شعراء المملكة وزملائه يحتفلون به شعرا ونثرا أمامكم. المشاركة القادمة نستمع إليها من الشاعر شجاع بن مروي الذيابي، فليتفضل. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا، حي الله الجميع في محل الجميع، ونبارك لأخونا الشاعر محمد بن سنان الذيابي، ونقول لك ما قال الرسول بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. عد همال المخايل وبرق الخير بان، عد همال المخايل وبرق الخير بان، فوق دار الأد ذايب تلوح بروقها من مزون مدل همه وجو الدار زان، لين ينبت عشبها والثمر زملوقها، انقطع عنها المطر انثراها من زمان، يحيي عروق الثرى والشجر وعروقها، اتجهنا للعزيمة وشدينا البطان، يالله التوفيق عندك وحسن وفوقها، مرحبا ترحيب والعود والعنبر دهان للضيوف اللي لفوا في المقام نسوقها، ارحب وحياكم الله ينطقها اللسان، قدرك محفوظ وسط العيون وموقها، عند ربع بالمكارم لهم فالطيب شان، والرجال الطيبة ينعرف منطوقها، عند رجل ما يعرف الخطا والاحتقان، من تعدى يمسك أهل الخطا بحلوقها، هاتوا الرسلان والعود لمحمد سنان، صب له من دلة الهيل لين يذوقها، أبلج بين المطاليق له قدر ومكان، بالفعول ينمس أهل الوفا ويشوقها، الوفا والصدق والدين ذبح السمان، عادت أجداده لكن اعتلى من فوقها، درس عود الرحل بالوفا كسب الرهان، شايب معروف يعطر جارح حقوقها، من مطاني خلق بيله طويلين اليمان، كلمته مثل الجنيهات من صندوقها، غاب خصيته عن الدار مثواها الجنان، المزايا الطيبة والوصوف فوقها، وعقب عيال النشامة يشار لها البنان، من حرار في المهمة طوال سبوقها، العيال اللي تنومس ويا نعم الاخوان، هم حزامك في نهر الغشم يسوقها، والبناخي من خواله على قولي ضمان، اعشقوا كل المراجل قبل معشوقها، الدهاها اللي ما فيهم هوان ولا جبان، صيتهم اوضح من الشمس وقت شروقها، صيتهم اوضح من الشمس وقت شروقها، الشعر يفزع معي مع مروين السنان، الشعر يفزع معي في مروين السنان، والفرايد تزدحم دون شي يعوقها، والمدح يستاهلونهم تعبت الحصان، والقلوب اللي مريضه تزيد حروقها، وافتخر من كان خالك فلان بن فلان، يطلب بيوت الشعر واللحن وطروقها، ونطلب التوفيق للشاعر محمد سنان، الله يكافيها البلاوي وشر طقوقها. سلامت. صح لسان الشاعر شجاع بن مروي الذيابي. حضورنا الكريم، المشاركة القادمة للشاعر رشيد بن زايد العالي شاعر قبيلة الهبشان،
تميز بجزالة القصيد ووضوح المعاني، له حضوره الجميل والممتع على خشبات المسرح، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. أبارك لأخوي الشاعر الجزل محمد بن سنان هذا المحفل، وأقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. بالنسبة للشعر، شعار كفوا ووفوا الطيار وفلحان والربع اللي معه كلهم بدون تخصيص أسامي، وأبو مشعل يستاهل. عاد أبو مشعل في الشعر استاذنا، ونستاذنه في أبيات المشاركة. يقول: الهجوس اللي ترازم على حاضر القصيد، ندر ما ساقها فكر لا شو لا ردي، راهيات ومرهياتنا على نظم الجديد، حاشن حظي ومرهي عليهن، اجهد يطنخ اطنخ يا محمد على فزعة رشيد، وابشر ابشر والهقاوية على الطيب تعدي، والله اني ما توخر وراسي ما يحيد عن مواقف لابتي طيب راسي، وسعدي ترك دنقمنا شياطين بقع والاكيد، روسنا ما فوقها روس من فوق الجدي، ترك انقمنا شياطين بقع والاكيد، روسنا ما فوقها روس من فوق الجدي، وبالنيابة عنها عن خوالها للمجدة التليد في مقام الشاعر اللين لكبرته، مسندي شاعر الأخلاق خلقهم على الطيبة حميد، شاعر جزل المعاني وابو كفنا ندي صامل الزنديد راسه على العليا، عنيد الكبار اللي ابو طشها بكفها، تركدي والله انه مثل اخوياها، عسى عمرها مديدي ابو مشعل، عسى اللاش يصبح لها فدي ذخر عود كاسب الطيب للطيبة، عضيد حاض ربعه فاللوازم لجاتها، تحت في شاعر شعره مخلد وسيفنا من حديد، الله انه يرحمه فالنهار السرمد ويا ضيوف نشرفه من قريبه ومن بعيد، ارحب وترحيب تنكل لحظها تبتدي مرحبا، واعداد ما شال تسطوره الجريد مرحبا ترحيب من وفاكم تقتدي، والحشو فغل الصواني ورحبنا من جديد، وارحب يا ضيوف ربعي خوالية وسندي وتركت انقمنا شياطين بقعة والأكيد روسنا ما فوقها روس من فوق الجديد. سلامتكم واعذرونا على القصور. صح لسان شاعر قبيلة الهبشان الشاعر رشيد بن زيد العالي. حضورنا الكريم، المشاركة القادمة نستمع إليها من الشاعر الجزل مثيب بن ناشر السبيعي، قدم من محافظة الخرمة، تميز بأفكاره الشعرية الغير مسبوقة، استمعوا واستمتعوا معه فقط، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سعد الله مساكم جميع. أبارك لأبو مشعل زواجه، وأقول كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. الشعار اللي قبلي كفوا ووفوا، واعتابها الهيالة ما عليها شيء زايد، وأبو مشعل يستاهل ما قيل فيه. يا الله يا المعبود يا المناني، يا منزل الإنجيل والقرآن، ما فيه شيء إلا بذكرك يبدأ، وبدايتي بسم الله الرحمن، ثم عقبها جتني عزيمة غالي، غالي وعده واحد من إخواني، وعقب العصر حركت من ديرتنا، ديرة سبيع مزبنين الجاني، ما عليك زوج، وعقب العصر حركت من ديرتنا، ديرة سبيع مزبنين الجاني، من فوق جيب للطلب حسينة، جيب جديد صناعة الياباني، لونه مثل لون البرد في تبدب، لونه مثل لون البرد في تبدب، أبيض له بسود ولا فيراني، البدي ما ودك يشوفه حاسد، أعوذ بك يا الله من الشيطاني،
البدي ما ودك يشوف حاسد، أعوذ بك يا الله من الشيطان، ومراتب مخمل وشغل مرتب وديكور مطلي بأفضل الألوان، مركب الشوخ العز وأهل البطرة ما رتبه المحتاج والفقراني، مشي عساني مفقدك يا شاني، نبغى مقام محمد بن سناني، حط المحازة عن يمينك وتوت وعطني جديدك واستمع ديفاني، إلين يعترضك طريق الطايف واكسر يسار وينطحك رواني، سلام يا أهل الدار وأهل الديرة، كنت زملايا ماضي الأزماني، وبتم مع الخط السريع وسرس إلين تفهم ديرة السمياني، واركد يا ابو خالد وهد السرعه، واركد يا ابو خالد وهد السرعه، تراك في حروه رفيع الشاني، هذا العطيف اللي يطر قدمك عساه والهب رايح الوداني، انصل مقام اللي يهونك جمعه، الا الذايب حربه العدواني، سلام يا اهل الحفل واللي حاضر، تسليم من صادق الوجداني، تسليم بغل الدهن مطليه ومعطره بالورد والريحان، تهدى الحاضرها ومن يسمعها وكل الرجال الطيبه من داني، حبيت اشارك فرحتك يا محمد ولي الشرف في موقفي الاني، بين الرجال اهل الوفا والشيمه الكل منهم فاللزوم حصاني، وفي ديرة اهل العز واهل النخوه الا الدايم مشبع السرحاني، الا الدايم دولته في دوله، الا الدايم هيبته السلطاني، الا الدايم مفخر اهل العالم، الا الدايم فلقه شجعاني، الا الدايم يادها تلمه، الا الدايم خيرته الفرساني، يا لا الدايم ودي ان يصرف بقول واجهر بالفم الملياني، يا لا الدايم ودي ان يصرف بقول واجهر بالفم الملياني، انتم هلا الامجاد واهل الطاره وروقه عريقه والاصل عتباني، اعتيب الهيله ملاذ المعزر لجاك يشكي من قسد دياني، قلته وانا من لاب تم اسميه هلا دلجرب للفخر تيجاني، ما عليكم زوج قلته وانا من لابت المسميه الا تلقرب للفخر تيجاني، حنا بني ثور الفخر والسطوه حريقنا يبطي سهير عياني، وقت الحرايب في زمننا الماضي سفيرنا وقت اللقا شماني، وربعي هل المثلوث هل معروفه، ربعي هل المثلوث هل معروفه، اشبيع قوم ترهب العدواني، لنا الصداره من قديم وحاضر، مركزنا الاول ما نجيف الثاني، من دون قاصر في القبائل ودري ان القبائل ما بهم نقصاني، واليوم في حكم المليك الصارم عشنا على عز وفم واماني، سلمان واليوم في حكم المليك الصارم عشنا على عز وفم واماني، سلمان سن يقول لا من عزم ما يسودني شيء وانا سلماني، وعقب صبي ما يعز الدولة ومن دون شعبي واقف ولا جاني، بدعتها 40 بيت مكمل وانهيتها والله صح لسانك، سلامتكم صح لسان الجزل مثيب بن ناشر السبيعي وبيض الله وجهه. حضورنا الكريم قدم من طيبة الطيبة بطيب الحديث وطيب أبياته، رحبوا معي بالشاعر عبد المحسن بن نجر العالي العتيبي فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير، أبارك للشاعر محمد بن سنان وأقول له كما كان يقول النبي صلى الله عليه وسلم، بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. أبيات أسأل الله أن تجملني معكم، وهي أقل من مستوى قبيلة الذيبة، لكن إن شاء الله أنها تجمل في الخاطر شوي. أقول فيها الليلة هل ما قف مثل وقع الطلال، الليلة ها تاريخ ما حد يجهله، والشعر جال فيها للطاله مجال،
وضلوعي صدري بالقصيد محمله وانا حضرت الحفل ببيوت جزال من شان راع الطيب راع الاوله محمد بن سنان من روس الرجال لانه علي غالي بشرف محفله وصاحب الطيب نسوق لها الجمال اللي دعا داعيه لازم نصله وقبل ابتدي واجب مضمون المقال رد السلام من الفروض المرسلة سلامي تسليم كمان أول خيال اللي تحدر كل واد سيله تسليمة تطلع مطالي على الهلال اللي بدال الناس والله كمله في حفل روس القوم مروينا السلال ألا ديدايب والفخر سادت هاله حواتم عتيبة كريمين السبال أمجادهم معروفة ومسجلة أهل الكرم والطيب من ما ظليال يوم اني ولد لا شبابه قفله وقفاتهم تشفي كيف يوم القتال من هو يعاديهم يذوق قلبه ذله لعتيبه الهيلة دروع كالجبال والروق ركن في الظروف المعضلة ونجربك وقتك وما لا الدهر مال ازبن على ذيابي ويهمك واكله رجالهم في موقفه مضرب مثال وليا طلبت شيء قال لك زهله مفروض لا من قيل من آلن وآل من يسمع اسمك يا الذياب يفزله ومفروض يكتب في بطاقات الحوال ألا ديدايب مدرسة فالمرجلة أنتم على الطالة يجي فيكم هبال وهبالكم بالطيب جاكم بجمله وذوي سنان ونعم يا قروم العيال أخذت ومن الطيب عزه وجزله ومبروك يا محمد عسى أيامك طوال يا ذخر راعينا الكرم والمرجلة حبيت أبارك لك هذا الاحتفال والمدح فيكم فكرة مسترسلة قلت هو أنا ربعي أهل فال وعقال ألا دي علي واسمينا من يجهله ما عليكم زود والنعم مقسوم على الناس بعدال الطيب قسم للرجال تحصله ويالله تحفظ دارنا يا ذا الجلال من داعي الفتنة ومن شر عمله واختامها صلوا على خير الرجال
محمد الهادي وربي مرسله. وسلامتكم. يستاهل المطوع، يستاهل، يستاهل الشاعر. وما شاء الله تبارك الله انشاده تعدى انشاد بعض المنشدين المعروفين، ما شاء الله تبارك الله. بيض الله وجه الشاعر الجزل، ما شاء الله تبارك الله، عبد المحسن بن نجر العالي، وبيض الله وجهه. حضورنا الكريم مشاركة من الشاعر الجزل والمبدع دوما مصلط بن عباد المقاطي، ومشاركة بقصيدة نجد مطلوبة منه، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. ألف مبروك يا محمد، بيض الله وجهكم يا للدايب. يقول سلام يا روس الرجال الدهايا، من مقدم عتيبه صعوط المجانين، ألا الدايب كان راحت حمايا، أنتم وحنا محتمينا المخلين، من عزوة الهيل أبعاد النحايا، بفعالنا كل القبائل مقرين. يا محمد بن سنان بغل الهدايا، نقول لك مبروك والف وملايين، شاعر ولك بالشعر عدة مزايا، وجزالتك ترجح بكل الموازين. أما القصيدة المطلوبة عسان إن شاء الله حافظها، يقول يالله من نون على ظهر يوم الاثنين، نشا من القبلة سوق هبوبة، سوق البدون محملات البعارين، معدينة فيها مخافة هجوم، سوق البدون لمحملات البعارين، معدينة فيها مخافة وجوبه، وليتلحف نجدار المسمين، كف الهوى والنو ضفى جنوبه، وقام يتكاشف بارقه، والنب الزين شرق وشمال وغرب نجده وجنوبه، ياخذ على العبله مواصل اسبوعين، عز النهار وكن هالليل دوب، الشمس الضحى ما تختفي شوي وتبين تغيب، مع سعد سد السحابة محجوبه، رخم البزون مسبلات الودادين، من قوة عية تحرك جوبه، رغم البذون مسبلات الودادين، من قوة عية تحرك أجيوبه، دورة تصير الأرض مثل البساتين، صورة كساها من جماله وعذوبه، دار حميناها بحدم العرامين، يوم انها بين القبائل شبوبه، ترتعبها وضح البكار المزايين، وضح على قلب المعادي عقوبه، لشافها كانه يقطع بسكين، بسبابها يدخل من الهم نوبه، وسود تشابه ليل 29 في لونها، ولا الحساب محسوبه، ذودين منها كانها النون والعين، ملحه وضحه والجميع محبوبه، وصفرا وشعر غاليات المثامين، وصفرا وشعر غاليات المثامين، ما جات في سوق الجلايب جلوبه، فالوحده لو يدفعون الملايين، يلحق هل الاموال منها صعوبه، وارث لنا قدام حكم السلاطين، قدام حكام العرب والعروبة، يوم المعارك طاحنة ولا كاوين، من حيث ما صار الخطر جات صوبة، في ظل من يثنون في العسر واللين، على النقا والردى ما مشوبة، قوم لهم في قمة المجد تمكين، تمكنوا من قمته واعتلوا بعتبال عز الجار، سقم المعادين عدوهم منهم يحسب اذنوبه، من شانها ترخص دمية الشرايين، ومن دونها الموت الحمر. رحبوا، والسلام عليكم. صح لسان الشاعر مصلط بن عباد المقاطي. حضورنا الكريم المشاركة الأخيرة مسك الختام مع الشاعر والإعلامي معيض الحارثي، فليتفضل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، بداية أبارك للشاعر كما وصفه أعتقد الشاعر فلحان الذيابي، قال شاعر الأخلاق، وهذا وصف رائع جدا ويستاهله أبو مشعل. أبارك لشاعر الأخلاق الشاعر محمد بن سنان الذيابي، وأقول له بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. دعيت للحضور عند زميل عزيز وعند قبيلة، أعد نفسي واحدا منهم عندما أحضر، فأنا في محلي، وأرحب بالجميع في محل الجميع. لم أعد شيئا خاصا بالمناسبة، إنما حضرت واجب، حضوري واجب زميل عن زميلة، وليس للمشاركة المنبرية. أنا لي مبدأ شخصي دائما أكرر كلمات عن الوطن،
طبعا أنا كما يقولون كمستبضع تمر إلى هجر، إذا كان للفصاحة في الكلام فسبقني فواز، لكن بناء على طلب الأخوان سأقدم مشاركة بسيطة، وقبلها مبدأي الخاص وهو دائما الذي أدندن حوله سواء في التعليم أو في المشاركة عند شرواكم، وهو الوطن، وللوطن علينا حق لأن وطننا مستهدف بكل تأكيد. نحن كما يقولون كل ذي نعمة محسود، ووطننا في نعمة والحمد لله نحن في نعمة، وكما قال الشيخ الذي سبقنا النعمة تستحق الشكر، والنعمة تستحق الحرص، وصاحب النعمة يجب عليه أن يحافظ عليها، ونحن في هذا الوطن يجب علينا أن نحافظ عليه بالتعاون فيما بيننا، وكذلك بالتعاون مع حكومتنا، ثم بالحذر ممن يحاك لنا من الخارج. هناك أشياء كثيرة، حروب قد لا نستوعبها، هناك كثير من الحروب التي قد لا نستوعبها، خاصة مع وسائل التكنولوجيا الإعلامية وغيرها في الحروب التي توجه لوطننا. وللأسف كنت أتكلم مع كثير من الأخوان الزملاء ومنهم الإعلامي الزميل بن دعال السبيعي أننا أحياناً قد نساعد عدونا، للأسف سقط أو صاروخ أو شيء وجه إلى منطقتنا وفي خلال ثواني وهو قد وصل أعتقد إلى الذين وجهوه، بين وين أين مكانه وأين وقع وما هي المسافة التي وقع فيها وكيف سلم الناس منه. إذن هو في الصاروخ الآخر الذي قد يرسله مجرد توجيه بسيط بناء على ما نقلناه لهم من خلال جوالاتنا للأسف. فنتمنى أن نكون حريصين كل الحرص ونساهم مع دولتنا في أمنها الوطني. يقول يا الله يا الواحد المعبود يا ذا الجلال، يا غافر ذنب عبدك والعباد تغوي، اغفر لنا يوم نمشي بالصراط العدال، يا الله دخيلك لنهوي مع عبادة هوي، اغفر لنا يوم نمشي بالصراط العدال، يا الله دخيلك لنهوي مع عبادة هوي، من بعدها يا سلام يا وجيه الرجال، سلام فيها الوفا لأهل الوفا يستوي، من بعد جاني طلبكم يا كرام السبال، سريت لعيونكم ليل الوجوب سروي، ماني من اللي يدور عذر ولا مجال، ألوي ظروف الزمن لو كان عيا لوي، من بعد جاني طلبكم يا كرام السبال، سريت لعيونكم ليل الوجوب سروي، ماني من اللي يدور عذر ولا مجال، ألوي ظروف الزمن لو كان عيا لوي، أبدي مبادئ الجدي وأبدي مبادئ الهلال، ولا أخذ في الأول حاكم ولا مرضوي، ولمشي إلا مع أهل الوافية والجزال، طبعي كذا مع أهل الجزلات طبع بدوي، عندي مبادئ على راسي سوات العقال، والله خلقني صريح وعند رأي قوي، ما فيه يمكن في وجوب الرجل واحتمال، يدري عن الواردة لا جات راس أحموي، ثلاث للكفو ما عنها مصد مجال، الضيف لا من لفا والجار ثم الخو، ثلاث للكفو ما عنها مصد مجال، الضيف لا من لفا والجار ثم الخوي، الكفو يبني حياته من جزال الفعال، ودايم على خوته أهل الوافية مهتوي، والكفو تعطي يمينه ما تعرف الشمال، لو كان تصعب ظروفه عايش معنوي، يقلط على الأوله ويجيب صعب المنال، في مقدم القوم لا يخضع ولا ينزوي، والكفو فند قوي ما هو بشجرة هدال، ما ينحني للعواصف لا ولا ينزوي، والكفو يتعب على الجزلات في كل حال، الكفو يتعب على الجزلات في كل حال، والذيب يعوي الياسم على الذياب عوي، والحكمة اللي ما فيها للمفكر جدال، الداب ما ينومن والصقر ما ينشوي، من شهب الأيام أخذنا علم سود الليال، الوقت ما ينحكم والعمر يطوى طوي، لكن يا الله يا معبود يا ذا الجلال، حنا دخيلك لنهوي مع عبادة هوي. سلامتكم. شكر وتقدير باسمكم جميعا الأستاذ أبو مشاري بيض الله وجهه، مبدع دوما في حبه للوطن ولا نشكك في ذلك، الجميع هنا يزخر ويحب ويشجع وطنه، قال كلمات والله لو نتوقف عندها أو عندها جميعا لما وصل عدونا
إلى مبتغاه. حضورنا الكريم، نشكر جميع الشعراء على الإبداع الذي قدموه، والشكر موصول لكم أنتم حضورنا الكرام على الإنصات والاستماع. تكريم خاص من آل سنان خاصة وقبيلة الذيبة عامة، بخالص الشكر والامتنان والحب والعرفان لرجل قدم عملاً بطولي، عملاً بطولي قدمه وكسب منه أولاً محبة للناس له، وكسب من هذا العمل البطولي الذي قدمه محبة وأجر وفضل من الله سبحانه وتعالى. أولاً يتقدم الشاعر محمد بن سنان الذيابي، والشيخ محمد بن سعد الأزرق، والشيخ مشعل بن معيض الذيابي، والشيخ فيصل بن مطر السجل الذيابي على منصة الحفل، فليتفضلوا جميعاً. حضورنا الكريم، مشاهدين الكرام، يتقدم آل سنان خاصة وقبيلة الذيبة عامة، بخالص الشكر والتقدير للشيخ مرزوق ابن عميش الذيابي، وذلك تقديرا لعمله البطولي في إنقاذ أحد أفراد قبيلته بعد سقوطه في أحد الآبار العميقة، والمكوث معه داخل البئر من بعد صلاة العشاء حتى طلوع الفجر، وذلك لفشل محاولات المتواجدين بالموقع لإخراجهم. فله من الجميع تحية وتقدير على هذا العمل البطولي، وجعله في موازين حسناته. حضورنا الكريم، الشيخ مشعل بن معيض الذيابي، شيخ قبيلة الشيوخ من الذيبة، قدم هدية للشاعر عبد الله الرويضي الرشيدي، فليتفضل. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول نبارك لأخونا محمد بن سنان وأخوانه وأسرته الخاصة به وقبيلة الذيبة عامة على هالزواج والفرح الطيب والمجتمع الطيب. والشيء الثاني، الرجل هذا الشاعر ما نعتبره أجنبي، نعتبره ضيف، وحصل هدايا على بعض الشعار، وفيه ريجي العتبان ومعيض الحارثي، نعتبرهم من شباب ومن الرحوفي. فأنا عندي هدية رمزية بهالموقف تقدير له، وأنا أطلب من الله ثم منه قبولها، اللي هو بشتي وعلي بالحرم تاخذه. السلام عليكم. انت الموضوع يستاهل. يستاهل. اشكر الشيخ مشعل ابن معيض الذيابي، وانا اعتبرها فخر طال عمرك. يستاهل الشاعر عبد الله الرويضي الرشيدي، وبيض الله وجهه، كذلك بيض الله وجه الشيخ مشعل بن معيض الذيابي على هذا الإهداء. حضورنا الكريم، هناك هدايا قدمت لفارس هذا المساء الشاعر محمد بن سنان الذيابي، سنذكرها ذكر أسماء فقط لضيق الوقت. الشيخ عميش بن عمار الثبيتي قدم بشت ملكي ومسدس. الشاعر شجاع بن بادي أنفيعي قدم بشت ملكي. الشيخ صالح الغامدي والشيخ عبد الله الغامدي سيف مذهب. الشاعر سمران بن عايض القثامي بشت ملكي. الشيخ مسفر بن مريزيق الذيابي شنطة عود فاخرة. الشيخ سعد بن فضيض الذيابي وأبنائه قدموا بشت وسيف مذهب. كذلك الشيخ فالح بن فراج الذيابي قدم سيف مذهب. حفلنا الكريم، أبريت إنشادي من كلمات الشاعر محمد بن سعود الذيابي، وأداء كل من المنشد محمد الذيابي والمنشد صخر الذيابي والمنشد تركي الذيابي. يليه أبريت من كلمات الشاعر فلحان بن فلاح الذيابي، وأداء المنشد سيف المايقي. كذلك يليه أبريت من كلمات الشاعر رشيد العالي، وأداء المنشد أحمد الذيابي. ختاما، ابتسم لحياتك وابتسم لكل ما هو حولك، وفكر في كل ما يسعدك، ودع عنك ما يشغلك، ولا تفكر في أمر يقلقك، فالأمل دواء والقلق عناء والتفاؤل رجاء. أخيرا، الحياة قصيرة، قصيرة جدا، لا تستحق الحقد ولا تستحق الحسد ولا تستحق البغض ولا تستحق النفاق ولا قطع الأرحام. غدا
سنكون ذكرى فقط. ابتسموا وسامحوا من أساء إليكم، فالجنة تحتاج قلوبا سليمة. ونقول في ختام هذا الحفل ألف ألف مبروك لفارس هذا المساء، ونتمنى له حياة زوجية سعيدة. والشكر موصول لكم أنتم حضورنا الكرام على الدعوة وتلبية هذه الدعوة والمشاركة في الاحتفال. ولم يبقى سوى أن أقول تقبلوا تحيات أخوكم فواز النفيعي، ألتقيكم بكل خير وسعادة وسعة رزق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشعر وش يخو جبر وتخذ من بيوته دروس ويستفيد السامعين، يطرب لنظم بيوته أهل الشعر وش يخو جبر وتخذ من بيوته دروس ويستفيد السامعين. معنى كلامي فيه محد يجل بدو حضر وبندح، يالله عسى شعري يجمل يا معين، خالي وماري به وفاخر به وشد به الظهر وشد بعلومه وفعل كل وقت كل حين، خالي وماري به وفاخر به وشد به الظهر وشد بعلومه وفعل كل وقت كل حين. في حفل ابو مشعل وريد العز وبعيد النظر على الكرم والجود والنخوة ومن في اليمين، يا مرحبا في حفلته مرحبا في حفلته فاللي لفا واللي حضر من ربع واصحاب وضيوف ومن رجال غانمين. احتفال الشاعر اللي حاز صاح الله لسان الشاعر دايم يجيب الدر من دخل بحور. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا لا لي لا لا. استوى نظم المعاني على الطرق الجديد وكل حادث
الشاعر اللي حاز صاح الله لسان الشاعر دايم يجيب الدر من دخل احتفال الشاعر اللي حاز صاح الله لسان الشاعر دايم يجيب الدر من دخل يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 أي حلو مرحبا ترحيبتين كأنها النور المبين عد ما لاحت بروق والخيالة اسمنا واحد يا فواز في دنيا ودين والعلوم اللي ثقيلة شوي صحالها الوها البقى والنور نور وجه المسلمين والنفوس الطيبة طيب الله فلاها اسمنا واحد ويا الله عسانا فايزين والثقال ثقال والهجم اللي اشتراها حلوها ودنا نقرا ونفتح رياض الصالحين النفوس الثقافة ترفع النفس واسترسالها حلوها
وضح الصورة ترى وقتنا وقت ثمين خلاها تمشي سوى لا تعك رجالها الله كلكم يا روقتال الزمان مثقفين بعد حطيتوا قناة تبث رسالها الله كيف اجمعكم ثلاثه واقسمكم اثنين فيها امور مستحيله على من قالها امد يمناك الطويلة عساكم سالمين وانت صورتك الجميلة تبث خلالها حلوها كيف تطرح كيف تقسم وحنا حاضرين ارتاح ارتاح تحت شجرة يظل ظلالها الله شوف كيف ابو بدر ميال عقاله يمين وانت لو تلمس عمامتك طاح عقالها كان ما علمت نفسك تعلمك سنين ما تبقى حاجته ما تغير حالها الو علمتنا
خرج الدفعة يا أبو بدر من دفعتين، دفعة في ميناء ودفعة في شمالها، الوها بارك الله فيك هذا الزمن بشارتين، ونفس ما تعرف حدود الوضع يرثى لها، فيه ناس ما تثمن حقوق الوالدين، لين حتى الأم صارت تعاف عيالها، الله احتفال الشاعر اللي حاز صاح الله لسان شاعر دايم يجيب الدر من دخل بحور، يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا مرحبا في حفل ابو مشعل على كبش وقعود، والطيب والدلات تفوح بالنها وبهراها، الله الله يعز المملكة في ظل حكم بن سعود، اللي حماها الحروب منها وسارها، دام البقى يا ربع يا عتيبة عساكم في الوجود، في ديرة من زارها ما يتعبه مشوارها، الله يعز ابو فهد حنا لقايدنا جنود، حتى لو ان المعركه
الله الطيب اللي يلزم حدوده وكل الحدود والمجرم اللي يبغي الفتنة يقوم غبارها الله ترى زمانك يا ذي بيتي اصحي يا الناس الرقود والمشكلة فالجارة اللي ما تريح جارة الطيب اللي يعرف ان العود في عين الحسود واللي عرف ميرادها ما يتعبه مصدره خلوها حنا نحس بأن الخراب من النصارى اليهود وهو البلانة سن عساها ما تطول عمرها خلوها انت علامك يوم تجحد ولد عمك الجحود حنا نعمر بيتها وانت تهد جدارها عشرين عام وصبرنا قد فاض والزايد يزود هذه هي الدنيا تجي لك بالحلا ومرارها
كيف اجحدك وانت دموعك سيالة فوق الخدود والطائرة طارت ولا جانا خبر طيارة هلوها هلا لا انت يا بعيد القوم موثق بالقيود حط خطه على كل خطه اللي ما تفك حصاره كل جمرة ترك
تركب فوق غليونها هلو النوبة والرايا بن طمحي ومرة تعيف والعرب في ابن طمحي لدت عيونها خلو المغيب بعد جاكم بسيف الريف الهداوي وراها من قصر دونها على شعره من أول لونها أحمر خفيف وآخر الوقت أشوفه غامق لونها الأوامر من الضابط تجي للعريف استلمها ونفذها بقانونها هلو ثوب بن طمح يا له وقلب نظيف انتبه للعلوم اللي تقولونها هلو يا لطيف الطيف بحال العرب يا لطيف عودت سالفة ليلى ومجنونها أنت فش داد بوك العود ولا رديف على شدة لها ناس يحافظونها على
يا جمال لا تحسب الحمل فوقك خفيف كم وكم من جمال ترخي متونها خلوه ثابت في شداد العود ماني ضعيف ولا ما نتعود عند مامونها حلو لو وصفك يا ابو بدر مالك وصيفة والذياب عليك تحدد سنونها لو ما انت ابن اخينا وعاني وضيف كان باين لك الدعوة وما ضمونها أنت زودتها لينقلب أتفر صيف معطريق الحفر صفرت طبلونها أنت تبغى يا بن طمحي طريق مخيفة درج الرجل والخطوة على هونها خلوها سلامة سليمة عدد وبلا المطر يلا عسى على التوقيت في حلها يلا عسى على التوقيت في حلها سلامة سليمة عدد وبلا المطر يلا عسى على التوقيت في حلها حلوة اللي يخاف الخطر لا يقترب للخطر يرحل على ديره
خلوه. يا مرحبا من يجوز الشاعر المعتبر، يا مرحبا من يجوز الشاعر المعتبر، في حفلة اللي يظل الفل قضلة، وسيوفنا في المواقف دايم زلة، اسمك حبيب لكن أظن 7-0، يا صعب حملتك بلا كيف تشتالها، يا صعب حملتك بلا كيف تشتالها، اسمك حبيب ولا صفر، يا صعب حملتك بلا كيف تشتالها، اسمك حبيب ولا تمشي على الهاونية وهدوب تمشي شبر، طرقتك يا صاحبي ما ظنت أصلها، طرقتك يا صاحبي ما ظنت أصلها، تمشي على الهاونية تمشي هلا. أنت قريب من 7 يا مال القشرة، وأنا تراني وريث المرجلة كلها، هلو. أنت وصوفك وصوف المهدي المنتظر، كبود تصلح لها وكبود نتعلها، كبود تصلح لها وكبود نتعلها، أنت وصوفك وصوف المهدي المنتظر، شعارك لن وجهده والمكرفون، اخذ رقم وامسك سيرة يمكن ما يلحق سيرة، اخذ رقم وامسك سيرة يمكن ما يلحق سيرة،
خلوه اللي يدور حربنا يشوفنا شوف العيون في حزة المقاف حنا عندنا رد البراء تعال يا مصبط عسى الأصحاب دايم يسلمون نبى نسريها على الأصحاب وسري سارة شفت الزبون وسوق يا تجار لازم فيه بيع ومشترى وسوق يا تجار لازم فيه بيع ومشترى وقد بيع التجار اليوم ما شفت الزبون وسوق يا تجار لازم فيه بيع ومشترى وقد بيع التجار يا اللي تبون الفايدة يا الله عساكم تكسبون وانا رفيقك يا المقاطي قبل رد الكبارة اللي عرض بضاعتك يكون ولا ما يكون نبى نشوف بضاعتك يمسك ولا عنبرة اسمع ساعد على هالهون لو يدلون جعله ما يهون والظاهر ان اللي كتبها يدي في ما قرا Yeah, boy.
يا ليت ابو نايف وابن طمح يسدون الديون. الله الله يا ما بشار عدد سل يا من عطى طلعت كارا. يا ربعنا برقع عشافيكم ما خابنا ظنونا. الوسم فرق بتاع المطية ما يلصق بالغارة. الوسم فرق بتاع المطية ما يلصق بالغارة. ما هو بكاذب من يقول الشعر نوع من الجنون. والله لا حدك ثم ردك وانت عيونك ترى. والله لا حدك ثم ردك وانت عيونك ترى. كاذب من يقول الشعر نوع من الجنون. اسمع من دوني الاصحاب تال الوقت حتى تمهدونا. وبعد حضرنا يا سعد لا عاد تطمع بالكرى. حنا مورت القنا حنا موسعة الطعون. لكن خلك يا ذيابي في دار أصحاب الذرار. اشغلتنا يا حضرة الطيار في كل الفنون. وليا وصلنا المعركة فالمعركة ترجع ورا. وليا وصلنا اشغلنا الطيار. خلوه حنا قلطنا ثم شربنا الكيف وانتم تنظرون. يمكن نسيت الوضع بذكرك والله اكبر. اسمع مهما حصل يا صحابنا من طيبكم لا تزعلونا. ما نيم ذكركم علوم في ديارنا والقارة. ما نيم ذكركم علوم في ديارنا والقارة. ما حصل يا صحابنا
تراك صادق يا الذيع بيا عساكم ما تهون يا لعلك ما تهون لكن حنا اللي قدمنا فالنهار الأكبر يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 جلب الأمر الخير وجلب الأمر الخير ابتدت فترة الموال لو نصف ساعة يسمعون الضيوف ويسمعون الجماعة والنشامة تراهم معرفتهم طماعة جلب الأمر خير جلب الأمر خير يقولون العزيز يمثل ربعهم طير وقلنا قابل القوم بسيوف حدادي يقولون العزيز يمثل ربعهم جلب الأمر خير جلب الأمر خير يا ثيبتي سمعت انك كثير المغازي مريت صوب نجد ومريت الا الحجازي ما راضنك مثل حفتر واهل بن غازي جلب الأمر خير أنادي يا ثيبتي عسى خير عسى خير أنادي يا ثيبتي عسى خير عسى خير كما قال المثل لا حياة المنتنادي تعزمني وتعزم معي 50 شاعر يا أخي أنا ترى إنسان عندي مشاعر ولا حاسس حتى في قلوب الأباعر جعل فالأمر خير وجعل أمثل ربعي مطير وصف الطوابير وحد السيف واقطع به رقاب الأعادي Thank you.
ابي غزينا من قديم الليالي شرقا وغرب ولا في جنوب وشمالي وانت حالك تغير بعد ما للعقالي جعل فالامر خير ولا يا بحر جدة شكيت من البوابر وانا في خير متهني شربي وزادي خلوها يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 جلب الأمر خير وجلب الأمر خير ليش زعلان يوم إني عزمت النشامة قامت إيدك يا ولد العزيز توامة مثل ما قال مثل ما قيل فالامثال يا ما ويا ما جلب الامر خير جلب انا حاسبك عندي من الناس المشاهد واثرك الطرق يلي عين الدرب متحادي دايم الشك زايل فالوصول الكريم أعرف إنك ثبيتي من سلالة حليمة جعل فالأمر خير وجعل فالأمر خير أحسب إنك لربعك تجيب شداد وبعير لكن عودت لي لا بعير ولا شدادي يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا جعل فالامر خير كل بهم ونعموا لا على الكف قصر وانت شاعر حماسي وانت شاعر معاصر راعي الشر جعله ما يحصل مناصر جعل فالامر خير وانا شيل الكف في خاطري حشمه وتقدير ولا يا العود لا تحسب انك شخص عادي ولا يا العود لا تحسب انك
هلا يا لا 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 يا لا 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 جعل بالامر خير وجعل بالامر خير ايه حنا خوال المصطفى يا ابن طمحي وانت من ماضي الايام تكتب وتمحي والعرب في المواقف شايفه فعل رمحي جعل فالامر خير وجعل فالامر خير تصدرنا الزعامة ما عيناك يا طير لكن المورق قرب العلم الوكادر لكن المورق قرب العلم الوكادر وصدرنا شعبنا لكن المورق قرب العلم الوكادر وصدرنا شعبنا هلوها يا لا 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 يا لا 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 جعل فالامر خيرا وجعل فالامر خيرا العداوة عداوة والمودة مودة والبواخر تجيب الخير مع بحر جدة ومن يبنى ومن يلقى الفراش وما خده جعل فالامر خير وجعل العداوة عداوة والمودة مودة والبواخر تجيب الخير مع بحر جد ومن يبنى ومن يلقى الفراش وما خده جعل فالامر خير وجعل عاش ربي يعينك لتشديد الفواتير وفاتورة رجب ما توخر في جمادي عاشوا يا لا لا لي لا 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 يا لا لا لي لا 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 جعل فالامر خير وجعل فالامر خير أبا صلي على الهادي نبي الشفاعة لا خوال النسب أنتم خوال الرضاعة شيل رمحك وحط حول جنبك وداعة جعل فالامر خير وجعل فالامر أبا صلي على الهادي نبي الشفاعة لا خوال النسب أنتم خوال الرضاعة شيل رمحك وحط حول جنبك وداعة جعل فالامر خير وجعل فالامر خير يقولون العزيزي خليفة رحمة العير ونايف نحسب انه خليفة أهل القيادي ونايف نحسب
الله ابتدى شهر ذا القعدة ولا فيه قعدة وانت لا قبل بنطمحي ولا انت ببعد احمد الله ولا يحتاج لك ربط معدة جعل فالامر خير وجعل بسيطة والبسيطة ما تلحقنا مخاسير بسيطة والبسيطة ما تلحقنا مخاسير ترى بعض الفواتير فاتورة زبادي ترى بعض الفواتير فاتورة زبادي بسيطة والبسيطة ما تلحقنا مخاسير ترى بعض الفواتير فاتورة زبادي بسيطة والبسيطة ما تلحقنا مخاسير الله يقويكم يا لا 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 يا ليلا لا ليلا لا لا جعل فالأمر خير وجعل فالأمر خير لو يزيد الكلام ما تضيع الحقايق حاجة ثابتة وموثقة بالوثائق رمحي بنحر عدواني ما رحنا علايق جعل فالأمر خير على هونك ترى ما تصل قمة شمنصير وسلطان ابن وسام جاب الاعتماد الله انت اللي تدخل في شؤون القبيله ابن طمحي وانا كلني شيل الثقيله وانت ماشي بدربك والمسافة طويلة جعل فالأمر خير وجعل فالأمر خير ترى ما انت بعنتر ولا انت بسالم الجيل تراك الشاعر اللي يهم بكل وادي الوثايق بعضها والحقايق مزور والنشدنا تقولوا نسبب فالمصور واعتماد تقوله للدمي ما يفور جعل فالأمر خير وجعل فالأمر جبل لك أني منته بمثل طويق والنير تحرك كل ما هب نسناس البرادي خلوها بيض الله وجيكم صفوف وشعار وجمهور وبيض الله وجيكم احتفال الشاعر اللي
شاعر